سلام. في الفيديو تاع اليوم راح نهضروا على بارتي دانستركسيون. راح نهضروا على لي دوز انستركسيون لير و اكرير. قبل هذا راح نهضروا على لوبيراسيون دافيكتاسيون. السونتاكس تاع لافيكتاسيون كيفاه تكون الفاريابل لو نود فاريابل تاعك اللي راك مديكلاريه ديجا، تكون عندك فلاش داخله هكذا تعطيه تافيكتيلو الفالور اللي راك باغيه انت. مهم الفالور يكون ميم تيب كيما الفاريابل، لا كان اونتي تعطيه فالور اونتي، لا كان كاركتر تعطيه فالور تاع كاركتر اونتر كوت هنا صح. par exemple déclarer a commenter هنايا نبغو نافيكتيو ل a نبغو نافيكتيو له ونافيكتيو له فالور par exemple نافيكتيو له 10 صح. هذا هو لافيكتاسيون هكا تكون. هنا كون نبغو ماشي نينيسياليزيوه بالنومبر اللي انا باغينه حنايا، نبغو نينيسياليزيوه بلو نومبر اللي راه باغيه ليوتيليزاتور. هنا تجي لوتيليتي تاع انستركسيون لير، شغل هنا تقرا واش راح يدخل ليوتيليزاتور. كيفاه تكون لير وتدخل تكتب الفاريابل تاعك لو نون دو فاريابل بيان سور. هنا كيما حنا ليكزامبل تاعنا رانا نسحقو يدخلنا ان نومبر اونتي، دونك هنا في بلاصه فاريابل نديرو لير ا. وحنا واش راح يصرى اكزاكتومون؟ راح يقارا لوتيليزاتور يدخلو ان نومبر اونتي. هنا تما فالور اونتري صح. باغ اكزومبل نتايا ما راحش تافيشي لوك شغل غير كونسول هكا يقعد يقرا با يدخل ما يعرفش واش راح يدير. هنا تجيك شغل لانستركسيون اكري اللي هي تعطيه انفورماسيون، تعطيه ميساج كوم انفورماسيون. باغ اكزومبل تقول له اونتري ان نومبر اونتي. هنا ديرلو هكا شغل يفهم باللي فوالا اونتري ان نومبر اونتي، ومن بعد يشوف كونسول هنا يروح ويجي سيتادير راهو يستنى يدخل ان نومبر اونتي باش يكمل. قادر مام هذاك لو نومبر تقدر تعاود تافيشيلو واش هو دخل. باغ اكزومبل نكتبو اكرير هنايا، تقدر باغ اكزومبل تقول لو نومبر اونتري اي هكا، وهنا دير فيرغول تكتب فاريابل تاعك. هنا باغ اكزومبل هنا ليوتيليزاتور غادي كي باغ اكزومبل يدخل 5 تعاود تافيشيلو تقول له يا ودي راك دخلت لو نومبر 5. هذا سي جوست ان اكزومبل. قادر هنا ميم دي فيرغول، قادر تزيد ميساج هنا مور لو نومبر تاعك ثاني نيمبورت كوا. هنايا قادر هنا ثاني فيرغول، قادر دير ثاني فاريابل وحده تكون ديجا ديكلاري ولا ميساج واحد اخر ثاني. فوالا هذا اكزومبل في لونغاج سي. جوست بان نوريكم واش راح يصرى كي تكون في لونغاج دو بروغراماسيون، تكون في اكزومبل براتيك. هنا باغ اكزومبل هنا هذه ديكلاراسيون تاع ان اونتي في لونغاج سي. هذه برينتاف هي لير هي اكرير هي اكرير في لونغاج سي. سكانف هي لير في لونغاج سي. سي جوست غادي ليكزومبل اللي درناه في البارتي الاولى راح نشوفوه في لونغاج سي. باغ اكزومبل كون اكزيكيتيو هنايا واش راح يصرى؟ راح يقول له يافيشي له كوم انفورماسيون، يقول له اونتري ان نومبر، يقعد يقرا هنايا. هذه لير هنايا سكانف هذه هي اللي يتقرا هنا الكونسول اللي راح يروح ويجي حتى ندخل باغ اكزومبل ندخلو 10 النومبر 10. كي نديرو اونتري راح يعاود يافيشي لنا هنايا يقول لنا فوالا لو نومبر اي، ويافيشي لنا لو نومبر اللي دخلناه هنايا. فوالا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي راح نهضروا على لي زوبيراسيون دو باز. سلام.